صباح الخير والفل والياسمين على الناس الحلوين. تكسر لي هذا démaquillant، ما بقاش يسيح، يبقى ندير هكا. احنا العرب ديما نلقاو هذا، احنا العرب ديما نلقاو solution. عندي coton بصح ما عنديش هذاك المدور، عندي غير الاخر. راني نمسح juste الغسيل درتو بلاتك les cernes حيطيحولي. والله قلت نديره، ندير لكم combo ولا ما درت. وتفكرت نهار اللي عرفتك وانتي بيا ما حسيتي. C'est une très belle chanson هادي تاع حسني، شاب حسين ربي يرحمه، d'une des plus belles chansons اللي نحبها. Il a plein de chansons نحبها بزاف. بكري بكري كي كنت صغيرة، إيه كنت قبل ما ندير ال ménage انا نحط la musique على الاخر على baffle، إيه من بعد باش نروح نعمل جوكا سلام، من بعد باش نروح ندير ال ménage انا. شحال نغسل شعري parce que كان بالك ما نغسلوش ديما انا شعري، une fois par semaine. نغسلو une fois par semaine c'est tout. Donc بعد ندير له الشامبوان هذايا. يا كثرت ونتفكر نهار اللي عرفتك وانتي بيا ما حسيتي. وهبطة الدوشة، يا هبطة الدوشة، يا خلات خلات وش كانت. كثرت الضواوي الطافيين، يا وانا زادونا في l'électricité. استناو نهبطو salle de bain. ايه وبيا نسيتي وعلى فراقك يوم نصبر. المهم حالة وخلاص، وصلت trop dosé. نتفكر نهار اللي عرفتك انتي ليا ما حسيتي. هوا شعري il est fragile، فهمت. Donc هذا c'est un shampoing بيضة كامل، يعني غسلي شعرك هكا، فهمت. C'est pas اوف c'est الدوا هذاك اللي نديرو هنايا. نعطوك يشيح هادي pour la cigarette، فهمتوا، que ça sent bon l'odeur تاع la cuisine. Oh voilà c'est tout. Ça sent bon mes cheveux. Ah خلاص ça y est c'est terminé. كنت نتفرج في امين ديزاد، موت بالضحك والله، موت بالضحك. Heureusement بالشعر كان هذا اللي يطيح، c'est les perruques هذيك نحط la perruque. المهم ما علينا، نخلي داكشي هنايا ومن بعد نوليلو، باش نغسل parce que سمحوا لي البنات والدراري. مازلت ما رقدتش، والله مازلت ما رقدتش. J'ai pas dormi. Voilà. المهم سمحولي 2 دقيقة برك. Chaque fois السيرتا تاعي، شوف شوف وين لقات. دليلة bonjour ma chérie. Chaque fois وين نحطها. يا يما من بعد نجيب الدواء تاعي. الدنيا كاملة ولات بيضة. الدنيا كاملة ولات بيضة. معليش c'est pas grave. الدواء هذاك راح ندخلو. المهم قلت لكم كنت قاعدة نشوف امير ديزاد، طلعوا له الدم. عمري ما شفت طلاب كيما امير ديزاد. يا ونشوف فيه toute la soirée. Il a commencé toute la soirée jusqu'à maintenant, il n'a pas dormi. دار live طويل عريض وين ما سمعتلوش. انا عديت عليكم صاي يخرج لك اي واحد يخرج لك في التيك توك كيما عم بالكم. المهم قاعد يهضر كلام، قال لهم الحكومة دركا هاي تتمسخر بيكم وجبت لكم الافكار تاع السعودية. دركا جبت واحد الافكار تاع السعودية دركا، والدوسيات الكبار مخبيين تحت الواحد، تحت البيرو، تحت البيرو. الافكار تاع السعودية. امير ديزاد حبيت juste نعرف الافكار تاع السعودية واش فيهم السعوديين؟ ها واش فيهم السعوديين؟ انت نهار كامل حط la musique تاعهم في ال live تاعك، ها نهار كامل حط la musique تاعهم وقاعد تلعب معاهم يا الطلاب. تحشمش تكذب en plus. خي طلبتي في اليوتيوب ومن بعد جيتينا للتيك توك، ها وحبيتي تولي مصلح تاع المجتمع. تخرجتي سنة خامسة من l'école. لا عندك ثقافة لا عندك rien هضرة c'est tout. يا خويا انت اللي كان ما تحبش بلادك حارق بلادك s'en fout، faut pas n'obliger الناس يعطيو الراي تاعهم. قالك احنا مش متفقين معاك ما تسبهمش على تقولوا روح تعطي. مش متفق معاك في الراي انت يحكموك ينيكوك في الحبس tout simplement. احنا نحبوا بلادنا، احنا خاطينا الشيء هذاك. لا يهمنا الامر. والله يحكموك 21 عام تحبس كيديروا هذاك يا حشمة. انا عرضتك حشمة. تو مراد الطاهر هذاك، مراد هذاك، مراد قول لي ربي يعيشك. انت يا ما شبعتيش في دار باباك وامك، c'est pour ça جيعان كيما هكا تهضر على الماكلة نهار كامل تهضر على الماكلة وتخرج في عينيك. وقال لك يا سيدي قال لك يا سيدي الافارقة ما راحوش للجزائر parce que ما عندهمش الماكلة. علاه تكذب؟ حبيت juste نهضر، حبيت juste نقول لك واحد جوج كلمات مراد. شوف عملك bien بلي البلدان كل فيهم الماكلة، والبلدان كل فيهم حكومات ملاح وحكومات مش ملاح. وعم بالك l'Europe راهي قاعدة تغرق، عم بالك. Bon ما علينا. وكاينه واحد الحاجة زيد نقولها لك مراد، عم بالك كاينه في واحد المفاهمه كبيرة مع الطليان والجزائر. نقول لك علاه، parce que الطليان نهار كانت الجزائر في العشرينات السوداء هذيك منين كنا la guerre تاع 10 سنين، كانت الطليان الدولة الوحيدة اللي وقفت مع الجزائر. C'est pour ça يحبوا الطليان، فهمت؟ الدولة الوحيدة اللي وقفت مع الجزائر. Si t'as pas compris. فهمتي يا مراد؟ يعني يكون يحبوا فيك الدولة يديروا هكا يسلموك، طاليان يسلمك، الجزائر عادي normal، فهمتي؟ ايه وكي نتفكر سنة نروح نجيب ال drap. حبيت نشونجي اليوم، حبيت نبدل drap. شوفوا زوجة تعارك مع مرته وجا البارح، لا مش البارح، ورا البارح، قالي شوي déterminée. شوف بقى شتي حطيته في الكراط من الفوق الواحد، شوف même في الواحد حطها تحت، عندي بزاف. المهم c'est pas ça، j'espère هذا هو، هذا هو bleu marine، parce que عندي زوز bleu marine. انا نحب les couleurs foncées كيما هكا، je sais pas lequel. يا ربي كنت عزوز بلايص. المهم ما علينا، اش كنت ناظر ويا قلت لك ورا البارح تعارك مع مرتو وجاب السكان، وهذا انا قاعدة غير نخزر نقول له ما تهزش فاليزه ولا كابا، عندنا les sacs، عندنا les valises، عندنا كلشي. عندنا اخويا علاش تجي في ال sac هذوما؟ دوك انا يجيب لي الحوايج كيما هكا، دوك انا واش راح ندير؟ دوك نروح انا نزيد نغسلهم الحوايج هذوما، نزيد نحددهم وزيد نديهم. والسلام عليكم. هذا واش كاين؟ كل 15 يوم يضرب عندي دورة كيما هكا. قال لك اقسم بالله العلي العظيم يوم ما بقيت نرجع لها. قلت لي يزيك بلا كذب، تكذب على امك، امك تعرفك مليح. يا رب العالمين عم بالي بيك بلي غدوه ولا بعد غدوه راح يخدم. قال لي من بعد نجي ماما. ايه البارح بات عند مرتو déjà ليلة واحدة بات هنا. خصني نبدل ال peignoir هدايا parce que نشري واحد اخر، كان عندي واحد غوج واحد باج واحد ما عرفتش فين هما. هذا السرير تاعي. لا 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 لا، نقول لكم يا بنات يا الدراري، فولارة، une chaussette، والاخرى نحوس عليها صافي quelques jours نحوس عليها ما لقيتهاش. Soutien-gorge، ال bustier هذاك اللي ركبت بيه، les écouteurs نحطهم هنايا. لقاط مقدمة عندي هنا ال chouchou، نحي شوية من هنايا. خويا أنا نخدم كيفاش نطلعك، شو نطلعك، خصني نخدم على روحي. عندي حتى واحد يخدم لي، انا كون ما نخدمش على روحي. Bon chaussette je vais laver هادي propre. هادي aussi c'est propre، je revêts c'est tout. ايه حي حي. Ouais, il faut que je les rince quand même. شوف اوه طلعت la prise. والله التيك توك هذا تليفونات هبلونا، أنا مهبولة كيما نتوما، أنا كامل نتفرج تانك، غير نكمل الخدمة تاعي هكا ونبقى نتفرج، يكونوا خايط كيما هكا نتفرج أنا تانك. اش راح نديرو؟ هاي هادي نحوس عليها صافي. Les épingles هادو البنات عندهم واحد 10 سنين وما عندي، كنا نديرهم بكري les rouleaux هادوك هكا، شريهم واش نديرو، ونحبهم انا نحكم بهم شعري، j'aime bien. المخدة تاعي كيفاه عوجة. Et parce que j'aime pas المخايد الاخرين اللي يوجعوا الراس هذوك. Ah, mon petit coussin. Après البارح قلت له ولدي، قلت له ولدي الاخر، قلت له بعث له message parce que ما عنديش les feuilles، parce que هذا يتكيف لي هذاك ال cigarette électronique. J'aime pas trop les cigarettes. Donc باش يجيب لي les feuilles، قال لي oui j'arrive، وما جاش. بعد انا كي عيطت في الليل، سمعت كي عيطت في الليل لقيت التليفون تاعو طافي، روح عند مرتو comme ça s'est rien passé. ايوا انايا خلاني نتسنى. Après بقيت نحوس في les tiroirs ونحوس في، لقيت شوية تاع les feuilles، نديرها مقلبه انا، لقيت شوية تاع les feuilles heureusement روليت بيهم. رولي رولي البيضة رولي وزيدي رولي. ايه ما قلتلكمش. ومن بعد خرج معاه واحد l'Égyptienne، واحد اخر ما نعرف منين، المهم ما شفتش بزاف. قالوا، قال امير، قالوا انت منين؟ قالوا امير انا جزائري، شرفتونا يا اخي ونحن نحبكم وما هو. والله نقول لكم صح، والله ما حكمتش انا la capture d'écran هكا باش نهضر مع الاخر هذاك اللي كان يهضر معاه، sinon نقول له ما تهضرش معاه عطايا وبيع بلادو. سلمى merci merci mon cœur، ربي يخلف عليك. يكذب عليك هذا وبيع بلاد ولا. واحدة خشينة واحدة رقيقة. Possible que je peux pas dormir dessus. كيما هادي ما نقدرش. فا كي كيكونوا ولادي صغار هنا معايا يرقد واحدة هنا معايا. والله كيجي راجل des fois c'est tout. Sinon ما عندي واش ندير بزوز انا. البنات هذه la couette، هذه la housse de couette ويتزلق، c'est la qualité مليحة et tout، mais تزلق يا البنات نهار كامل نعدل فيها. C'est bien كي تغسليها t'as pas besoin de repasser ولا حاجة. بصح تشيطه نهار كامل بديت ديري فيها. واحد المرة شريت les draps، كنت مهبولة بكري، كان عندي دراهم شنو، j'ai acheté des draps 150 euros, des draps de satin. Satin, j'ai acheté bleu. مازال عندي jusqu'à maintenant. شريتهم زعما je dis c'est beau et tout ça, mais en vérité كي تجي تشوف البنات ما يليقوا في الصيف ما يليقوا في الشتاء، وتربطوا فوق منهم يزلقوا المخايد هذوك يزلقوا. ايوا الواحد واش يقولو راسو على حسب العمر. مسكينة عاد حشيشة طالبة معيشة. والله ما بالي البنات la musique، قلت لكم temps en temps كيف نسمع، ما نسمعش. كون ما نديرش la musique، كون ما نديرش la musique ما نديرش ال ménage. قدا نشيني فيك صار لي انا mon ex-mari الاول هذاك. شوف انا مش جيل ذهبي، فهمتوا؟ شاب حسني مش même génération، donc ربي يرحمه. donc انا كنت نسمع الاغنية تاعو بزاف، كنت نحبو، c'est chanteur préféré تاعي. تميتك كي خرج حسني تميتك نقولك بصح كانوا des chanteurs هكا، mais حسني غادي sentimental، فهمت؟ وراجلي منين يجي يسمعني نحط حسني يقول لي t'es amoureuse ماشي femme battue. شنو نقول لكم، ساعة ونكسر لي شيني في وليت نحط الغناء juste كي يكون مش معايا هو. راجلي الاول كان كيجي من خدمته كيقعد قاعد هكا، عنده واحد القيطاره هكا، واه ما نقولكمش كيف يكسر لي الراس تاعي. جبت قيطار ويغني kabyle هكا. هيا ها voilà تونسوني. راح نرقد انا بعد، مانيش سخنت في البنات. شنو تاعي هذا دير هذا المونجي ديالك mes lunettes. J'arrive. ربي علي نسيت وحدة، معليش نديك معايا تروح الكوزينة après كي نوض في la poussière. هاك بصح ندير حاجة هكا مازال بيت شعري كترتو بزاف. نطيشها من هنايا c'est tout، وكي ما نجيبش انا النواظر je vois rien du tout. Moi, je réponds à vos commentaires. Ouf. يا ربي والله يا البنات والدراري سخنت، j'ai trop chaud. نبداو يديروا لي n'importe quoi. شوية يمكروا فيا والله غير يمكروا فيا ولا يمكروا فيا. سخنت يا البنات. لا c'est trop chaud. شوفوا البيجاما مش كبيرة عليا. شوف عملوا كنت سمانه. شوف ومن بعد ما ضعفتش بزاف. انا ما عرفتش، عندي واحد ال corps spécial، هاني نسمان هاني نرقاق، هاني نسمان هاني نرقاق. ما نتفنوش ال corps ديالنا. شفت واحد la vidéo comment c'est mignon البنات والدراري، c'est magnifique. Oh là là. Putain, je rate beaucoup de choses في بلادي. Il se passe beaucoup de choses في بلادي وانا ما عم باليش بها، اقسم بالله. Tellement عدت ما نروحش بلاد ما عم باليش qu'est-ce qui se passe. Je suis au courant de rien. اماني ميرسي حبيبتي، الله يخلف عليك ان شاء الله. والله شوفوا البنات، c'est pour ça كاين بحال ديك الدراري كانوا يقولوا لي تحبي الكحال شنو ما نعرفش هو، ومن بعد انا ما نفهمش كيقولوا لي الكلمة هذيك، vu que ça fait 10 ans j'ai pas été بلاد ما نفهمش. من بعد انا كي سمعت l'histoire هذه تاع الكحال كي جاو سكنوا معانا، من بعد باش فهمت c'est quoi l'histoire. C'est pour ça كانوا يقولوا لي تحبي الكحال. Voilà, ça explique tout. Mais j'ai trouvé واحد la vidéo, c'est trop mignon. يا ربي وين هو؟ شوفوا قولي قولي قولي. شوفي اصلا ربي كان يوزع في الخشوم سبحانه وتعالى، نحلها خشمه ويعطاه لي انا. فهمتك شغل انا درت زوج خشوم فوق خشمي وما عندناش ان شاء الله. يا سيحت على روحها، يا ندبت روحها. هاي كده احتياج هاي، لا نحطوها في الجيب. Les Algériens sont très racistes. Tiens, les gens qui sont pas heureux là, vous êtes pas heureux ici? Bon, il y a quand même un peu de racistes, hein. Il y a 10% de racistes quand même, hein. 10%, mais dans l'ensemble ça va. Hein? La majorité, 100%. Moi je préfère 90. انا tout ça je savais pas البنات والدراري، tout ça je savais pas. J'apprends عم باليش وين عم بالي انا علاه قد حياة على النبي كي كان تهضر على باباي. فهمت انا عم بالي باباي كي واحد كيكون اسمر هكا نعيطو باباي حنايا، ولد عمي كان اسمر هكا foncé نعيطولو باباي. هي على في باباي كيما هكا هذا وين فهمت. نتوما ليه ما تقولوليش؟ انا ما عنديش، انا يعني ما تبعتوليش des vidéos كيما هكا. انا في الغربة وما نعرفش، ما عباليش. Ça fait longtemps j'ai pas été بلاد، ça fait plaisir تبعتولي des vidéos كيما هكا تفهموني شوية واش كاين في بلادي واش ما كانش. En tout cas, c'est trop mignon. Je te jure, c'est trop mignon. C'est ça y est. والفوا مع بعضهم. C'est bon, ça fait quelques années درك. Ça y est, ils ont pris l'habitude. تأقلموا مع بعضهم. Voilà. بصح هذوك الجد اللي جايين.